عليكم. شوفوا يعني هنا موتور قال لي ما يديرش la vitesse يعني في tachomètre، problème tachomètre. دابا تشوف هذه قلت لكم résistance ماهيش مليحة تاع 100 kilo ohm. دوك تشوفوا ماني déjà مبريكوتي هذا نخلطو فيها بزاف. شوفوا هنا la résistance، شوف كاين une panne viciée. شوف هنا 100 kilo juste تهبط هنا كاينه coupure 100، mauvais contact. بصح نسودي ولا قعد كيف كيف. شفتو مزيان عندي هادو السارقات، c'est que هنا ال problème راهو هنا في la résistance هادي كامل تلقاها ملاح، هادي كامل ملاح. Par contre هادي شوف ندير هنا، شفتو راهي la panne résistance، نوريها لكم في القرب راكم تشوفوا، نوريها لكم. هذه نعاود وحدة، هذه هي هذه ندير problème تبان، بصح كاينة ماهيش لازم تعاود، même si تسوديتها ما صلحتش، donc نعاود واحدة جديدة بربي ان شاء الله تصلح لي. هي parfois surtout وحدة كي تعود مخلطة مسوها déjà شغل يسودي ما مش مليح، donc نسي نعاود نسوديهم له بربي ان شاء الله تمشي له. على بها ما ديرش la vitesse تما كيما نقولوا يدور ما كانش هذيك تاع l'essorage نعيطوا لها كيما نقولوا تاع تنشف. Donc ان شاء الله نعاودو هذه la résistance تاع 100 kilo ohm بربي ان شاء الله تصلح. نحوس لقيت résistance un quart de watt يعني فيها 100 kilo ohm. نشوفو بعد انا حوس ما لقيتش يعني هاك شوف هنا يا خوتي voilà راكم تشوفو حطو في بلاصة هذيك la résistance ونشوفو ان شاء الله. Voilà بعد ما عاودتها هاي درتها هنا راكم تشوفو فيها. نروح ما نصدقش تسني. هاي bien. تسني راكم تشوفو هادو كامل جايين هنايا la sortie en série. يجيب ربي حاجة ان شاء الله نروح. La sortie تاع les résistances راكم تشوفو هنا كامل مع بعضها. الله يبارك والعقوبة ان شاء الله. هنا voilà خلاص هادي كانت مديرتي مشكل كاكم تشوفو. راح نوريكم كما تشوفو لصقتها هادي مع هادي واش ما لقيتش، ما عنديش SMD هنا، عندي problème la casse ما عنديش. ماني درت له هادي بربي ان شاء الله نديرو له ال vernis ونفريوها له ان شاء الله ومبارك عليه. راكم تشوفوا كيفاه يعني يخدمها هادي قبلي. الخدمة هادي ما نحبهاش القلو، نحب نحيها انا complet. الخدمة هذه ما شفت مطردقه منها ما باش نقلب ما انا فقت بلي problème يعود غير هنا في ال côté وين كان يمس déjà. يعني قلت la résistance هذيك SMD هي اللي مدايره مشكل بربي ان شاء الله هي يعني مش problème في la vitesse تاع ال moteur l'essorage ما يديرهاش. ان شاء الله مادام درت هكذا بربي ان شاء الله تصلح له. عاود quelques soudures ما عجبونيش ثاني عاودتهم وان شاء الله على ربي. هذه هي.